اللهم صل على سيدنا محمد النبي الهدى صلاة نفوز بك في غدا ونسعد بك ونكيد العدا، صلاة تفوق جميع الصلاة عليه مكررة سرمدا، عدد الحصى والثرى والرمال وموج البحار وقطر الندى وأعداد شعر وريش الطيور وأنفاس خلق بطول المدى، وعدد الملائكة القائمين كذا الراكعين مع السجدة، وعدد. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها، كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا